اهلا وسهلا بالتوته ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ويلي ويلي يا البنات، ويلي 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 ويلي. اليوم البنات قصة شنقول لكم كتقتل بالضحك، ومن فوق من هذا الشيء واحد الشوهه، واحد الشوهه. شنقول لكم هاد القصة النار في لاكار خلاتها شهرزاد. ويلي ويلي ويلي، ما نعاودش لكم، راه الصراحة قصة واعرة ما كطيحش في البال، خصوصا الصدمة اللي غادي تطرا في الاخر وكيفاش غادي تقلب القصة. الصراحة واحد النهاية ديالها واعرة، زوينة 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 بزاف. المهم التوتات ديالي نبدا معكم في القصة. ايوا يا التوتات الجميلات، انا سميتي سهيلة، عمري 20 عام، وقصتي بدات في واحد المول. كنت غادية بومبا، لابسه واحد اللباس كي داير ما نعاودش لكم، ال talon داكشي ديال قرب قرب قرب، هو العكار مقاد والثقة في النفس، عرفتو ما نعاودش لكم يا البنات. وفجاة وبلا سابق انذار كنحس براسي تزيرت وانا نتفكر ويلي نسيت ما دخلتش الطواليت وكنت مزيره ديك الساعة. عارفين البنات الرجال كان بابا وخويا ما بغاوش يتسناونا كاع، ويلا سربيو خلاص نتوما العيالات، نتوما كتبقاو شادين النهار وانتوما قدام دوك المرايات نهار تقولوا ما عرفت شنو غادي ديروا. بابا ينقر وخويا ينقر، بابا ينقر وخويا ينقر، صافي حتى زربوني ما خلاوني نقتل طراساج على خاطري. وفاش جينا هانتوما كتشوفوا حسيت براسي صافي تزيرت، وليت كنتمشى بحال شي بطريق وكندور في عينيا كنقلب على كانت بانت ليا شي طواليت ولا شي حاجة ندخل ليها. وليت غاده في داك المول وهمي الوحيد هو نلقى الطواليت. وداك المول شحال كبير كبير كبير، وانت راه كتدخلي غير المحل واحد خاصك واحد GPS باش ماماك تلقاك. عرفتوا البنات كبير، وكنقلب فينا هو هاد المحل، فينا هو هاد المحل، فينا هو الطواليت، فينا هي الطواليت. كندور راسي غير في السقوفه وكنقلب، عباد الله كاع كيتفرجوا في كيتكساو، اللي كيشري الحوايج واللي كيشري الذهوبات واللي كيشري كيتفرج واللي، وانايا مدورة راسي همي الوحيد هو نلقى الطواليت فين مخبيه. ايوا غادي وكنقلب البنات ما لقيتها حتى شحفت، غير بانت ليا الطواليت مشيت كنجري البنات، مشيت سديت عليا. عرفتوا البنات واحد الراحة حسيت بها هذيك الساعة، بحال واحد الجبل كان فوق راسي ولا فوق ظهري واحد حطيته، واحد الاحساس البنات نتوما راه عارفينو. المهم صعيبة القصة قتلتني الضحك الصراحة. واحد اللحظة انا مازال في الطواليت حتى كنسمع واحد الصوت، صوت غليظ تيقول لي صاحبي ما شتيش واحد الماتش اليوم ديال الريال؟ ترى صاحبي راه كان خصهم واحد الكفرة واحد ما فيهاش. كنسمع كنقول اويلي هذا ماشي صوت الرجال. كنسمع كيقول لي وانت صاحبي راه ما خصهمش اصلا يربحوا، ما عرفتش كيفاش داروا ليهم وربحوا، هادشي راه ما كاينش هنايا. وهذا كيبان لي داك الصوت ديال الرجال. ويلي اش درت انايا؟ فين انا؟ انت فين؟ انا فين؟ واللحظة الادراك جاتني ديك الساعة، فهمت انا ديك الساعة فهمت، وجاتني لحظة ادراك بانني جالسة في الطواليت ديال الرجال، لانني بديك الزربه وبداك الحر اللي كان فيا ما رديتش البال واش انا داخله للطواليت ديال الرجال ولا الطواليت ديال العيالات. دخلت الطواليت ديال الرجال البنات، ما نكذبش عليكم وما نعاودش لكم واحد الاحساس، حشمت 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 وتصنكت وكنقول ويلي كيفاش غادي ندير نخرج، ويلي حي. وتما قطعت النفس البنات وكنت غادي نتسقل حتى ما يبان لي حتى شي واحد كاين في الطواليت وديك الساعة نخرج. ايوا يا البنات شي داخل شي خارج، كا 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 كي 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 كا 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 كي كي، الرجالة داويين، ها اللي كيهضر على الماتش، ها اللي كيهضر على البنات، ها اللي صاحب مع شي خيتي وكيقول لي رانا قلت ليها ورانا غنتلاقى انا وياها وراه قلت ليها تجي عندي وقلت لها تمشي عندها، شي كيهضر في المنتخب ديال الكره، شي كيهضر الرجالة، شي داخل وشي خارج، شي داخل وشي خارج، وانا ساده النفس وخايفة شي حد يسيق ليا الخبر انا بنت داخله معاهم للطواليت. ويلي ويلي يا البنات. البنات يا هذيك بقيت جالسة كنتسنى، هزيت داك المشقوف وبديت كنصوني كنصوني كنصوني، لا ديك ماما جاوبات ولا خويا جاوب ولا الوالد حتى هو جاوب، والو. كانوا مولفين نهار وما طالوا ما خاشين عينهم في داك التليفون، نهار وما طالوا ما خاشين عينهم في التليفون. وفاش احتاجيتهم انا وصونيت ليهم يعتقوني من هذا الموقف، ما كاينش اللي جاوبني ابدا. وانا مازال مخشيه تما كاينه في داك الطواليت وهازه رجليا باش ما يشوفونيش وقاطعه الحس، وكنسمعهم من برا كيقول لي واش يا صاحبي الشي راه فيها بيلانتي، شوف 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 كيفاش يديك، شوف شوف كيفاش طيحه، شوف راه فيها بيلانتي ما فيهاش. كيقول له صاحبي انت كان حق عليك تكون واحد الحكم من الطراز الرفيع. تيقول ليه ترى كيفاش صاحبي استغناو عليك، راه حق عليك تكون واعر. وداوين الرجال وما بغاوش داخلين وخارجين، وانا داك السيناريوهات كيدوروا ليا في راسي، ويلي ولا مشيت تحصلت عندك هنا يشدوني عندك هادي واحد السيناريوهات، وبديت كنتخيل وبديت راسي وانايا حشمانه وكنقول كيفاش غادي نخرج، وديك الطواليت ما بغات تسد خلاص. بديت كنفكر وكنفكر وكنفكر كيفاش غندير ليها يا ربي، كنقول كون وليت نملة نخرج من تحت الباب وحتى نخرج ونمشي عاد نولي بنادم كيف ما كنت. يا رب انشقي يا ارض وابلعيني كوليني ابلعيني، وما بقاش في هذا الموقف. واحد الموقف البنات حسيت براسي بحال لقيت براسي هازه شي حاجة ديال الحشيش ولا شي العيبه الله يحفظ. المهم وانا في ديك اللحظة مازال كنحاول نصوني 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 نصوني، واحد اللحظة هو يطيح لي التليفون، طرطق لق طاح لي التليفون. انا تصدمت، بقيت كنشوف كنقول ويلي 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 غادي يحسوا بيا. هو يقول لي سمع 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 صاحبي سمع، وقيلا كاين شي صوت هنايا، سمعتي داك الصوت اللي بحال شي حاجة طاحت، وقيلا كاين شي حد هنايا. قال لي لا صاحبي وقيلا راه داخلين انا وياك الطواليت راه ما كاين حتى شي حد. قال لي لا لا رانا سمعت وقيلا شي صوت. دابا انا ملي طاح لي التليفون بحال درت واحد الصوت. قال لي لا لا رانا سمعت شي صوت، وقيلا شي صوت ديال شي بنت وقيلا جاب لي الله. قال لي زيد صاحبي انا ما سمعت حتى شي حاجة. قال لي لا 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 انا يا سمعت شي صوت، كاين صاحبي شي صوت. قال لي وا ما عرفت، بدا كيدق طق طق طق، كاين هنا شي حد؟ وانا الصوت ساقله، واش كاين شي حد هنايا؟ رانا سمعت وقال شي صوت هنايا، قول لنا نطمئنوا عليك واش كاين شي حد هنايا. هو انايا هذيك الساعة البنات خديت شهيق زفير وقلت غنغلط صوتي باش نبان بحال شي راجل وما يعيقش بيا. بديت اشنو بغيتي يا صاحبي، راه غير انا هنايا كمالك لاباس، ما نخافوش ولا ياك ما كيبغيتي شي حاجة ولا. ويقول لي صاحبو قال ليه زيد زيد صاحبي ما خصنا مشاكل مع هذا، شو صوتو كيدير كيبان بحال مبوقل ولا شي حاجة، واكل شي حاجة ما ساحيش. قال لي لا رانا بحال جاب لي الله صوت بنت وما نعرف. بقاو جالسين وانايا جالسة كنتسنى امتى يخرجوا وهما كيتسناوني امتى نخرج، هما يتسناو انا نتسنى، هما يتسناو انا نتسنى. وتقول داك الناس بغاو يخرجوا ولا انا بغيت نخرج ولا الدار بغاو يجاوبوني. تقول حتى هما كانوا غالسين في واحد البير، عييت ما نصوني ليهم داك التليفون ما كاينش فيهم اللي هز شي تليفون وقال ارا نجاوب على ديك البنت، كاملين سادين التليفونات. نهار حتى جيت كوجهي قمشوك المشوش، هي ليا انا نهار حتى جيت كوجهي قمشوك المشوش، حتى واحد ما لقيتو معايا. حتى لواحد اللحظة البنات كنسمع السقيل وكنسمع داك الباب تسد، انا قلت صافي خرجوا، اذا هذه هي الفرصة المناسبة باش نجاب روحي من هاد الطواليط المشمئزه، من هاد الموقف المشمئز. نضت البنات وغمضت عينيا وبديت كنحسب من 1 حتى 10، 1 2 3 حتى 10. سديت عيني وحليت الساقطه وضربتها بجريه حتى لواحد اللحظة البنات كندير بزاف الرف وشديت شي حاجة وطحت يا البنات. صافي تما عرفت راسي جبت الربحه. كنحل عينيا بنص عين، كنطلع عينيا كيبان ليا خرط السروال واحد السيد في الطواليت كيغسل في وجهه يا البنات. ويلي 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 على شوها، ما نكذبش عليكم حشمت ومركت. وكنسمع الناس اللي حدا الرجال كا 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 كيضحكوا عليه. ويلي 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 شوها، ويلي مركت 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 البنات. جاب الله لابس شورط، لابس شورت السيد وكيشوف فيا وكيشوف السروال وكيشوف الناس اللي كيضحكوا. انا مركت جهدي، زيت وقفت، قلت ليه اسمح لي، وضربتها بكعطه. جري جري جري، طل مورايا وكيضحك. كنسمع الضحك الضحك الضحك، والعيالات كيقولوا ويلي استغفر الله، ويلي استغفر الله. العيالات اللي واقفين كيتسناو نوبتهم في الطواليت ديال العيالات كيقولوا ويلي استغفر الله. كانت في الحمام ديال الرجال، ويلي استغفر الله. وانا ضربتها بواحد الكعطه وواحد الجريه البنات، ما نكذبش عليكم، ما وقفتش حتى خرجت للبرا ديال المول، وكنحس بقلبي غادي يوقف عليا البنات. حشمت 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 البنات، ما نكذبش عليكم، واحد الموقف ما نتمناش العدو يا البنات، ما نتمناش ليه. واحد الموقف البنات كنتفكروا، عرفتي كنحس براسي غادي تجيني السخفه وغادي ندوخ. مشيت البنات كنجري، قلتها لماما، عاودت ليها، بدات عليا كاكا كيكي كاكا كيكي، ضحك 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 ضحك، تقول لي مسخوطه. عاش كنقول لي، كنقول لك ديما قبل ما تخرجي سيري للطواليت، انتيا راسك قاصح. ضحك عليا ضحك عليا وتشد فيا البنات. ما نعاودش ليكم واحد الاحساس داك النهار عمرني نساه. عرفتوا البنات، راه ملي كنشوف راسي ديك الساعات في المرايه، راه وجهي كان ولا بحال شي مطيشه، حمر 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 مزنق، وطاحوا مني وقيلا شي 5 كيلو في ديك الخلعة هذيك. عرفت راه كندور في راسي داك السيناريو اللي وقع ليا. راه حاولت نعاود لكم شوية بالتفاصيل، ولكن راه واخا هكاك راه ما قدرتش نوصف لكم داك الموقف هذاك اللي وقع ليا. راه السيد مسكين راه تصدم تصدم، عرف راسو باش تبلا. حتى راه كان واقف، ما عرفتش كيفاش حتى كيحس بشي واحد خرط ليه السروال، جاب الله لابس الشورت. ويلي على شوها، على شوها يا البنات. راه اش نقول لكم، الناس اللي حدا الرجال بداو يضحكوا كاكا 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 على شوها. عرفتوا البنات، ما ننساهاش. وحسب لكم القصة سالتنا؟ لا لا، قولوا عادة تبدا القصه. ايوا هي ديك البنات. المهم مشيت مع ماما تغدينا، وانا باقا كلي كن vibrer، داك الموقف ما بغاش يتنسى ليا، وكنتفكر وكنبقى نضحك، حيت داك الموقف رجع ليا كامل ضحك. ايوا هي هذيك البنات، عشينا، خرجنا، درنا انا وخوتي وبابا وكاملين. درت فيهم، قلت لهم نتوما مالكم ما تجاوبوش التليفون كاملين؟ قال لك كانوا كيتفرجوا في ديك الحورية اللي كانت كدور، وكانوا كيتفرجوا وما مسالينش، داكشي علاش ما شافوش التليفون. ايوا هي هذيك البنات، رجعنا للدار اليوم وغدا نضحكوا، مشيت نقرا، مشيت نقاد المسائل ديالي. نهار على نهار وانا كنحط راسي في تحت المانطا كنتفكر داك النهار وكنضحك نضحك نضحك، كنقول اويلي على حشمه، اويلي على حشمه. حتى لواحد النهار البنات مشيت للمحلابه كنتقدى داكشي اللي خاصني. فواحد اللحظة كندور وجهي حتى كيبان لي داك السيد هذاك اللي خرط ليه سروالو، شاف فيا وشفت فيه. السيد كيبان ليا كيشوف فيا وانا كنشوف فيه، ويقول صاحبو، قال ليه بالجهد، قال ليه صاحبي، قال ليه نعم، قال لي شد شد سروالك، الوقت خيابت. شد صاحبي، شد سروالك، راه الوقت خيابت، راه كاين بعدين ما تحس براسك تيحيدوا لك السروال. البنات عرفتي انا راه عاودت عليا، راه مت عليها بالضحك، راه انا براسي كيف بغيت نعاودها بلا ما نضحك وما قدرتش. المهم شاف فيا وانا مركت مركت، وجهي ولا احمر، وما رضيتش البنات، ما رضيتش، ما نعاودش لكم، ما رضيتش ما رضيتش، وانا نخنزر فيه وخرجت. ايوا خرجت بحالاتي، وليت كل فين ما نمشي ديك المحلبه كنلقاه، فين ما ندور كنلقاه تابعني من هاد القنت لهاد القنت لهاد القنت لهاد القنت. السيد حتى لواحد النهار وجا عندي قال لي شوفي، قلت ليه مالك شنو بغيتي؟ صافي انا ديك النهار قلت ليه ديك النهار طلبت منك السماح وراه ما درتهاش بالعاني، وانا ديك النهار هي غير معاك كنت مزيره بزاف ودخلت الطواليت وما رديتش البال انني راه دخلت للطواليت ديال الرجالة، وبديت كنعاود ليه وانايا وكنت اسمح ليا، وانايا ديك الساعة كنت ما رداش البال ولخدت دخلت وما شفتكش. وانا قال لي غير خدي راحتك بعدا، غير خدي النفس، انا ما جيتش عندك على هذا الموضوع. السيد كيضحك يضحك يضحك، كيقول لي غير خدي راحتك، انا ما جيتش عليك على هذا الموضوع. انا الصراحة. من نهار شفتك، من نهار وقع ليا معاك داك الموقف، وعمرني ما بغيتي تحيدي ليا من بالي، وديما في بالي كيوقع داك الموقف كيطيح ليا في بالي وكنبقى نضحك وكنقول واش مازال غادي نشوف زعما نتلاقى معاك شي نهار، حتى النهار تلاقيتك في المحلابه. قال لي شوفي انا عجبتيني الصراحة وما بغيتيش تحيدي من بالي، وما كرهتش نتعرفوا اكثر وتسالي علاقتنا بالحلال ان شاء الله يا ربي، ونجي لداركم ولا قبلتي ليا، لا قبلتي ليا نتزوجوا. صراحة انا تصدمت ديك الساعة، والله الا تصدمت، لان ما عمري كنت كنظن نتزوج بيه ولا نتلاقى بيه من بعد داك الموقف اللي وقع لينا هذاك. ايوا هي هذيك البنات، تعرفنا على بعضياتنا، بدينا كنهضروا، بدينا في الحب والغرام. باش نقول لكم دخل ليا الخاطري لقيته ضحوكي، ولقاني حتى انا هبيله ومفروحه وضحوكيه وكونشوطيه وكنضحكوا هذا. بغاني وبغيتو، جا لدارنا، تعرفنا عليه، تعرف علينا، جاب دارهم، درنا خطبه كبيرة، من بعدها درنا العرس، رحت عنده، تزوجت به. تزوجنا يا البنات. صراحة عمرني ما كنت كنظن هاد السيد هو اللي يكون راجلي من بعد داك الموقف. شو سبحان الله كيفاش تلاقينا بموقف صغير خلانا نتزوجوا. المهم البنات كنقول لكم من اليوم ما كاينه غير الطواليطات ديال الرجال اللي باقا ما تزوجت، اللي باقا ما تزوجت تمشي للطواليط ديال الرجال تدبر على راسها. المهم البنات كنضحك معاكم. دابا تزوجنا الحمد لله، عندنا وليدات، وديما البنات باقي داك الموقف كنجبدو ونضحكو. ايوا يا التوتات الغزالات، هذه هي القصة ديال اليوم، كنتمنى تكون ضحكاتكم وفرحاتكم شوية. قصة بدات بالمرحاض شوية كملات بالزواج، والله الا قصة واعرة، انا عجبتني بزاف وحتى انا ضحكت معاها. ايوا شوفوا الحياة كيفاش كتضحك علينا قبل ما تضحك لينا. ايوا الحمد لله كانت نهاية زوينة زوينة بزاف. وحتى نتوما اللي عجبتكم القصة ولا ضحكاتكم او لا عندكم مواقف ولا قصص بغيتو تشاركوها معايا، غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي كاينه في صندوق الوصف، غادي تلقاو ال link تما، ساهل انكم تدخلوا عندي مباشرة وتخليو ليا القصة ديالكم كتابه او audio اللي بغيتو. المهم انا اي حاجة جات من عندكم غادي نقراها وغادي نحطها بالطريقة ديالي ان شاء الله. وان شاء الله ما كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بال partage، ال partage وصيفطوها لكاع الناس اللي عزازين عليكم حتى هما يضحكوا شوية. ايوا بسلام عليكم التوتات الغزالات الزوينات الفنات. كانت معكم تيما من قناة قصتي مع تيما، كنتمنى نكون كنت خفيفة عليكم وعلى قلوبكم.